ايه يا ساره؟ في ايه؟ نازله زن زن زن. ايه؟ مالها يا ماما؟ وقعت ازاي؟ وانتوا كنتوا فين؟ ازاي تسيبوها لوحدها؟ طيب جبتوا لها دكتور؟ الدكتور لسه بيكشف عليها جوه، وطلب مننا ادويه ومحاليل، وسيد نزل جابها خلاص. ما هو معانا، ما سبناش خالص. طب انا جاي اقفلي يا حبيبتي. يلا سلام.